رحمة الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. صلوات على محمد وآل محمد. تتشارك جميع المحافظات العراقية في موسم بعد آخر للتبرك بهذه الراية ولترسخ أن تاريخ العراق فردوس اثبت استعد. السلام عليك يا قائد جيش الإمام الحسين وحامل لوائه. سماحة المتولي الشرعي للعتبة العباسية المقدسة سماحة السيد أحمد الصافي دام عزه، نستأذنكم لبدء مراسيم استبدال الراية الحمراء لمرقد أبي الفضل العباسي عليه السلام إلى الراية السوداء راية الحزن والأسى.
ستبدأ مراسيم استبدال الراية براية الحزن والأسى، راية المصاب والبكاء على سيد الشهداء. يلا فهد انتبه. كردوس تحية الإمام، سلام خذ. ببدء موسم الأحزان والدموع، ولنكن مع دمعة سيد الشهداء ودمعة زينب ودمعة المصاب الأزلي بكربلاء. السلام على الشيب الخضيب، السلام على الخد التريب، السلام على الشفاه الذاب الآيات. لبيك يا حسين. لبيك يا عباس، لبيك يا عباس، لبيك